وبربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله ثمار. راح يزيد لكم فيه، راح يزيد لكم فيه. اعطاكم 47% زياده، وراح يطلعوا 100% ان شاء الله، 100%. والشاب العاطل راح يعطيه 2 ملايين او اعطاه منحه، وبالنسبة لل pensions راهو طلع فيهم. يعني كله برامج كلها تهديف لتعزيز القدرة الشرائيه. وعندما يكون الانتاج وافر، ما احنا ما نجيبوش من الخارج. نعم، قول كلمة في الصميم. انا تعاوني خير ما بقاش كاين. قول، روح، هاي الله يبارك. باهيه، روح. هو زميل تاعك ما حاب يهضر. نعم. اللي ما قنعش ربي راه قانع بالسيد هذا. لا، قانعين بكم. حنا عندنا تجارب تاع لا لا، شوف، اللي راهم هنا واللي ما راهمش هنا كلهم قانعين، كلهم قانعين. هات هات هات، هات الميكرو. شكرا.